السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب لاباس عليكم بخير مزيان. اذا اليوم نشوفوا لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس ديال لاباج 24 ونعاود راه ممكن لان لونيفير فيه بزاف لي فيرسيون مختلفين غير في لي باج، اما راه نفس المحتوى نفس ليكزارسيس نفس التعبير نفس الشيء بالنسبه للدروس. دونك هاد لي زيكزارسيس ديال لاباج 24 ممكن يكون عندك انت في باج 25 ولا 23 سا ديبون. دونك غنشوفوا هاد لي زيكزارسيس هادو لا كوريكسيون ديالهم اللي كاين عندنا في هاد لا فيرسيون هادي في لاباج 24، وكذلك غنشوفوا لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس اللي كاينه في لاباج 25 في هاد الفيرسيون اللي هو هاد. تشوف هاد الباسان هذا عرف راسها هادو هما لي زيكزارسيس اللي عندك سي كلار. دونك قبل ما نبداو لا كوريكسيون ما تنساوش تشتركوا في لاشين وتخليو واحد الكومونتير تعبروا فيه واش القناه مزيانه، واش هاد لا كوريكسيون بهاد الميثود مزيان ولا نغيروا لا ميثود. وكذلك تشتركوا بطبيعه الحال ذكرناها وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ونبداو على بركه. Exercice texte à trop. L'air est un mélange de plusieurs. Donc حنا دابا وصلنا للسون الثاني اللي هو les propriétés de l'air et ses constitutions. Les propriétés de l'air et ses constitutions يعني بعض خواص الهواء ومكوناته. دونك تكست اترو يعني عندنا جمل فيها فراغات خصنا نملؤوها. L'air est un mélange de plusieurs gaz. دونك هذه صحيحة. الهواء هو واحد الخليط ديال واحد المجموعة من الغازات. سي كلير. Il contient environ de dioxygène. شحال هي نسبة الديوكسيجين في الهواء؟ هي 21%. Très bien. Et de diazote. شحال هي نسبة الديازوت في الهواء؟ هي 78%. Très bien. Et d'autres gaz. Les autres gaz شحال النسبة ديالهم؟ هي 1%. دونك هذا اللي ضابط لا لوسون ديالو مزيان ملقاش مشكل. Très bien. On peut diminuer le volume d'une certaine quantité d'air car l'air est donc أنا عندي لا سورانك هي هاد المحقان. ملي كنضغط على لو بيستون كنوصلو مثلا حتى كان هو هنا وغادي نوصلو انا حتى لهنا سي كلار. دونك في هاد الحاله شنو كنكون درت علما اننا ديجا سادين هاد لوريفيس هذا اش كنديرو في هاد الحاله؟ دونك في هاد الحاله كنصغرو الحجم. دونك الحجم شنو تيوقع له؟ ديميني. دونك اون بو ديميني لو فوليوم ملي كنصغرو لو فوليوم d'une certaine quantité d'air car l'air est اش كنقولو في هاد الحاله على l'air؟ كنقولو انه compressible يعني قابل للضغط. compressible قابل للضغط. On peut augmenter le volume d'une certaine quantité d'air car l'air est يعني نقدروا نكبروا الحجم. يعني في هاد لوكا غادي نجروا لو بيستون on va tirer le piston. لو بيستون كان هنا غادي نحولوه لهنا ونجروا لو بيستون. دونك في هاد الحاله شنو درنا؟ كبرنا الحجم. دونك شنو كان دونك في هاد الحاله تنقولوا ان l'air expansible. très bien يعني قابل للتمدد. هنا الضغط وهنا التمدد. très bien. Ensuite à 25 degrés Celsius et ce une pression voisine de 1 bar, la masse d'un litre est environ la masse يعني ديال 1 لتر من الهواء et environ. شفنا كيفاش نعبرو واش دينا واحد الكرة ونفخناها مزيان وعبرنا لا ماس ديالها ثم حيدنا منها 1 لتر ولينا عاود عبرناها ياك في الميزان وشفنا كيفاش حسبنا لا ماس ولقينا ان لا ماس ديال لتر واحد من الهواء هي شحال؟ هي 1.3 غرام. دونك لا ماس ديال 1 لتر من الهواء الا خديت قنينه فيها 1 لتر مملوءه بالهواء فيها 1 لتر يعني قنينه ديال 1 لتر مملوءه بالهواء، اذا داك الهواء اللي في القنينه يكون الكتله ديالها تكون هي 1.3 غرام. مخصناش نساوها ولكن في واحد لي كونديسيون اللي هما 25 دوغري سيلسيوس وواحد بار اللي هي تقريبا 1013 هكتو باسكال. Lorsqu'on comprime de l'air ça ملي كنضغطو هنا اش كيوقع
ça augmente et ça ne varie pas. شنو هي الحاجه اللي ملي كان لوسكون كومبريم ملي كنضغطوا على لو بيستون كنضغطوا عليه وكنصغروا الحجم، شنو هي الحاجه اللي كتكبر؟ sa pression، يعني الضغط هو اللي تيرتفع. très bien، sa pression augmente et ça شي حاجه ne change pas la masse، sa masse. donc كاين بزاف الاخطاء. sa masse ne varie pas، donc la masse ديال الهواء ما كتغيرش. علاش؟ لاننا في البدايه حجزنا قلنا امبريزوني واحد لا كونتيتي دير، حجزنا واحد الكميه ديال الهواء وسدينا لو بيستون. دونك ملي غادي نضغطو واش غتزاد شي حاجه هنا؟ لا ما عاد تزادش، لان داك الهواء اللي كان غادي يبقى، لكن كنصغروا ليه الحجم. وملي غادي نجروا لو بيستون لوغسكون نتيرو لو بيستون غادي نكبروا الحجم فقط. دونك اما لا ماس نو شونج با، ما كتغيرش. lorsqu'on détend de l'air، عندما نكبر الحجم ديال الهواء. lorsqu'on détend، lorsqu'on tire le piston، ملي كنجرو لو بيستون. شنو هو اللي تينقص lorsqu'on tire le piston؟ ملي نجرو لو بيستون شنو اللي تينقص؟ دوك لي بارامتر ديال الهواء. تينقص لا بريسيون. très bien، الضغط. et ça ne varie pas، دائما sa masse هي la masse qui ne change pas. اما بجوج لي غروندور عندنا لا بريسيون وعندنا لو فوليوم وعندنا لا ماس. لا بريسيون كيتشونجا ولو فوليوم كيتشونجا ولا ماس ما تتشونجاش ملي كنديرو كومبريسيون، ملي كنضغطو الهواء او ملي كنديرو ليه لا ديتونت، يعني كنكبرو ليه الحجم ديالو. quand l'air est comprimé، ملي كنضغطو على الهواء sont espacés. دونك اش كيوقع دوك لي بارتيكول اللي تيكونوا فيه؟ مثلا الا خدينا هنا ملي كان كومبريمي لي بارتيكول كانوا مقاربين، سي كلير. لكن ملي غادي لوغسكون تيغ لو بيستون نلاحظ ان لي بارتيكول ولاو بيناتهم واحد ليسباس كبير. دونك sans les quand l'air est comprimé les particules، يعني دوك الجزيئات ديالو لي بارتيكول sont plus، دابا لوغسكون كومبريم عفوا، يعني ملي كنضغطوه يعني حنا كنا هنا وجينا لهنا العكس، يعني كانوا مباعدين ولاو مقاربين. sont moins espacés، le volume occupé par l'air. donc في هذه الحالة le volume occupé par l'air est plus، donc la pression est. donc quand l'air est comprimé ملي كنضغطوا الهواء les particules sont moins espacées، le volume occupé par l'air est plus petit يكون صغير، c'est clair يكون صغير. et donc la pression est augmente ou bien diminue. donc حنا شنو وقع؟ حنا on l'a comprimé، donc l'air est plus le volume يكون صغير، la pression غادي يكون كبير. donc la pression augmente. voilà، donc la pression augmente، الحجم كيصغر والضغط تيكبر. très bien. choisis la bonne réponse. l'air، نختار الجواب الصحيح. l'air n'a pas de volume propre، الهواء ليس له حجم خاص، يعني الإناء اللي كنديروه فيه كياخد الشكل ديالو. donc c'est vrai. n'a pas de forme propre، حتى الشكل ما عندوش شكل خاص. vrai. donc هنا لو فوليوم ما عندوش حجم خاص، يعني نقدروا نغيروا ليه الحجم ديالو، وهنا الشكل نقدروا نغيروا ليه الشكل ديالو كذلك. occupe tout le volume qui lui est offert، يعني إلا كان هو عندنا الهواء في واحد القنينة صغيرة وفتحنا ليه المجال أنه يدخل في واحد المكان اللي كبير اللي هو هذا، دونك غادي يملأ لينا هذا المكان كامل. دونك هذه صحيحة، هو المعنى ديالها.
n'occupe pas tout le volume qui lui est offert. Donc هذه خاطئة لأن العكس ديال هذه. est un corps pur جسم خالص يعني فيه غير مكون واحد. خطأ، احنا شفنا c'est un mélange فيه بزاف د المكونات. ensuite masse volume et pression. donc عندنا la masse نشوفوا العلاقة كيفاش كتغير la masse le volume et la pression. Adam enferme un certain volume V0. donc Adam واحد التلميذ شد واحد المحقنة هي هذه وعمرها بالهواء على هذا الشكل وسد هذا المخرج ديال الهواء سدو باليد ديالو. éboucher l'extrémité avec son doigt. la masse d'air est M0 يعني الكتلة ديال الهواء في هذه الحالة الأولى اللي ملي عمر المحقنة وسدها هي M0 ولا بريسيون P0 و le volume هو V0. remplir le tableau à l'aide des signes égal, inférieur ou supérieur. يعني نعمروا الجدول هذا بهذه العلامات تساوي أصغر أو أكبر. دونك في البداية ملي أحمد ملأ المحقنة هاد جزء من المحقنة بالهواء وسد هاد المخرج هذا. لا ماس كانت هي M0 لو فوليوم كان هو V0 البريسيون هو P0. أحمد هنا شنو دار؟ واش إلا بوسي ولا إلا تيغي لو بيستون؟ إلا تيغي لو بيستون يعني جر لو بيستون جرو في هاد لو سونس. سي كلير. دونك هنا شنو وقع؟ شوف الحجم قداش كان هنا، شوف شحال زاد. تقريبا لاحظتوا شحال زاد الحجم كله أضافو أحمد. دونك الحجم شنو وقع له؟ في شنو وقع ليها من هنا لهنا؟ واش كبرات ولا صغارت؟ دونك في هاد في واحد هادي غتكون كبر من في زيرو. دونك في كبرات. دونك في ان كبر من في زيرو. ولا بريسيون هنا لا بريسيون كان في زيرو وهنا بي. دونك حنا قلنا ملي كيكبر الحجم شنو كيوقع لا بريسيون؟ كيصغر. دونك هاد بي واحد هادي غتكون صغر من بي زيرو. فوالا. هنا أحمد شنو دار؟ أو آدم إلا بوسي لو بيستون ضغط على لو بيستون في هاد لو سونس. سي كلير. دونك إلا ضغط عليه الحجم شنو غيوقع له؟ لاحظتوا الحجم هنا غادي يصغر. عندنا الحجم كان عندنا هو هذا اللي جينا أفقيا. لاحظتوا شحال صغار؟ صغر بهاد القيمة هادي. دونك في 2 مقارنة مع في 0 غادي يكون أصغر. دونك في 2 غيكون أصغر من في 0. و بي 2 لا بريسيون شنو كيوقع له؟ قلنا ديما البريسيون كتغير العكس. إلا لو فوليوم صغار لا بريسيون غيتزاد أوغمونت. و لا ماس قلنا لا ماس نو شونج با في جميع الحالات. لاحظتوا معايا في جميع الحالات واخا كنضغطو واخا كنجرو لو بيستون لا ماس كتبقى هي نو شونج با. ديما M0 كتساوي M1 كتساوي M2. لا ماس ما كتغير. شنو اللي كتغير هو الضغط والحجم. Très bien. Donc دوزو les exercices ديال لا باج 25. Donc Akram a représenté deux gaz enfermés dans des récipients séparés par un carton. Akram خدا واحد جوج لي ريسيبيون. هاد الريسيبيون هذا وهاد الريسيبيون هذا كل واحد فيه غاز. هذا فيه واحد النوع ديال الغاز وهذا فيه واحد النوع اخر ديال الغاز، غاز اخر. l'un contient de l'air et l'autre contient de méthane. يعني ان هاد الريسيبيون واحد من هاد الجوج فيه الهواء والريسيبيون الثاني فيه الميثان. اول كيسيون lequel des deux récipients contient le méthane qui est un corps pur. donc قالوا لينا في هذا السؤال شكون هو. دونك حنا عندنا جوج لي ريسيبيون. عندنا الريسيبيون هذا الاول وعندنا هذا الريسيبيون الثاني.
شكون هو اللي فيه الميطان؟ لان اكرم عنده جوج لي ريسيبيون هنا، واحد فيه الهواء وواحد فيه الميطان. دونك شكون هو اللي فيه الميطان؟ واش هذا ولا هذا؟ باش نعرفوه وقالوا لينا هنا ها باش تعرفوه راه سي ان كور بيور، يعني هذا الميطان هذا راه كور بيور. جوستيفي تا ريبونس وانت من بعد ما تجاوب خصك تعلل لينا الجواب ديالك. دونك بما انهم قالوا لينا ان هذا الميطان راه سي ان كور بيور، اذا كيتكون من بارتيكول واحد. اذا شكون هو الريسيبيون اللي فيه غير بارتيكول واحد؟ اذا هو هذا الريسيبيون 2 فيه نفس هذا البارتيكول هذا. اما هنا كاين جوج لي بارتيكول ديفيرون، عندنا البارتيكول الاول والبارتيكول الثاني. دونك هذا سي ان ميلونج وهذا سي ان كور بيور. دونك لو ميثان سي dans le récipient 2. C'est clair? Donc le récipient 2 هو اللي فيه الميثان. C'est clair? Car il contient un seul type de particule. C'est clair? لأن في نوع واحد ديال لي particule. Très bien. Que se passe-t-il lorsqu'on retire le carton? Donc أكرم راه ندير واحد القطعة ديال الكرتون ما بين هاد الريسيبيون هذا وهاد الريسيبيون اللي هي هادي ديال القطعة ديال الكرتون اللي داير أحمد. سي كلير؟ هي هادي. دونك ندير ما بين هاد الريسيبيون هذا وواحد القطعة ديال الكرتون. دابا ملي مطلوب منا ملي نحيدو حنا هاد الريسيبيون، ملي نحيدو هاد الكرتون هذا نحيدوه، إلا حيدناه شنو غادي يوقع؟ C'est clair? Que se passe-t-il lorsqu'on retire le carton? Donc, les deux corps se mélangent. C'est clair? Donc, غيتخلط هاد الغاز مع هذا. Donc, نكتبوها les deux gaz se mélange. يعني غيتخلطوا بجوج. C'est clair? Très bien. Quelle propriété des gaz est mise en évidence par cette expérience? شنو بغى يبين لينا أكرم من خلال هاد التجربة اللي دار؟ شنو بغى يبين لينا أكرم من خلال هاد التجربة هادي؟ دونك هذا هو المطلوب من هاد لا كيسيون 4 3. دونك أكرم بغى يبين لينا أن من بعد ملي غنحيدو هاد الكرتون هادي، هاد الغاز غادي يطلع عند الهواء اللي هذا هو الهواء، والهواء غادي ينزل عنده لتحت. دونك بغا يبين لينا أن l'air se mélange avec les gaz. سي كلير؟ بغا يبين لينا أن الهواء تتخلط مع الغازات الأخرى. موديليزي ليتا فينال أوبتوني أو بو دو كيلكو مينوت. يعني قال لك عطينا الحالة النهائية ديال هاد من بعد واحد الدقائق. شنو غادي يوقع من بعد مرور واحد الدقائق؟ دونك عندنا الفلاكون الفوقاني هو هذا، والفلاكون التحتاني هو الفلاكون التحتاني هو هذا، والمجال مفتوح بيناتهم. حيدنا الكرتون. دونك غيتخلطوا هذوك المثلثات، جزء منهم غادي ينزل لتحت، ولكن بنفس العدد. شحال عندنا من مثلث هنا؟ 2 4 6 8. دونك عندنا 8 المثلثات، 4 غادي يكونوا لتحت، نورمالمون عندنا 10. دونك 5 يكونوا لتحت مثلا، و5 الفوق. ونورمالمون هاد 8 عندنا بهم 2 حمرين. سي كلير؟ دونك واحد من الحمر غادي يكون الفوق وواحد من الحمر غادي يكون لتحت، وهاد الزرقين
غيكونوا منهم 4 الفوق، مثلث الزرقاء يكون 4 الفوق و4 لتحت. دونك الديسان ترسموه مزيان. وهاد الكريات 2 4 6 8 10 حتى هما 10. دونك حتى هما 10 غيكونوا 5 هنا 5 لتحت و 5 الفوق. دونك هكا غتكون ليطا فينا الحالة النهائية ديال هاد الخليط غيكون على هاد الشكل. تري بيان. plus ou moins d'air. Donc Nabil gonfle un ballon. نبيل نفخ واحد الكرة، puis le pèse من بعد وزنها، نفخها مزيان ووزنها لقى القيمة هي هادي. il le gonfle davantage et le pèse à nouveau. ولا عاود زاد نفخها مزيان ولا قاس لها الكتلة ديالها. دونك تلاحظوا هنا عندنا 423.3 غرام، هنا ولات 425.7 غرام. إذا لا ماس كبرات. ودار الموديل، هذا هو الموديل الأول وهذا هو الموديل الثاني ديال الهواء، يعني في الكرة. Quelle masse d'air introduit dans le ballon lors de second gonflage. شحال هي لا ماس ديال الهواء اللي زاد من بعد ملي عاود قفل الكرة، ملي عاود نفخ الكرة. دونك لا ماس كانت هي 423.3 ولات 425.7. إذا عندي 425.7 ونقص منها 423.3. سي كلير. دونك غتعطينا الريزولتا en grammes. Donc حسبوا في لي كالكول وعطوني الريزولتا في لي كومونتير. Très bien. Associez à chaque des situations document A, document B, la représentation particulière 1 ou 2 dessinée par Nabil. Justifie ta réponse. Donc هذا لو موديل الكرة الأولى كانت منفوخة فيها الهواء الداخل، لكن هذه فيها كمية أكثر من الهواء. علاش؟ لأن الكتلة ديالها كبيرة وزاد أصلا هو زاد يعني دخل فيها واحد الكمية أكبر من الهواء من بعد ما نفخها المرة الثانية. دونك شكون ولا غادي يكون الموديل؟ هو مثلهم هنا، مثل الكرة الأولى عطانا النموذج ديال لي بارتيكول ديال الهواء ونفس الشيء هنا. دونك شكون ولا غيكون النموذج ديال الكرة في الحالة الأولى وشكون ولا غيكون النموذج ديال الكرة في الحالة الثانية من بعد ما نفخها. دونك حنا قلنا الهواء في الكرة الأولى غادي يكون قليل، دونك هذا هو النموذج ديالو. وفي الكرة الثانية كاين الهواء كثير، دونك هذا هو النموذج ديالو. سي كلير. دونك دوكيمون دوك A غيكون افيك بي، و دوكيمون بي غادي يكون avec le modèle ديالو هو sachant que la masse d'un litre d'air dans les conditions usuelles veut 1,3 g, calculer la masse d'air contenue dans cette piscine. donc هنا ربما تزدنا شي حاجة. دونك استسمح هاد لي ريبونس هادو ديال هاد السؤال هذا جينو. دونك نرجعو شويه. دونك associer à chacune des situations doc A et doc B واش ديسان 1 ولا ديسان 2. دونك يكفي اننا نديرو هاد الاسم باش نبينو وندوزو لا كيسيون 6. une piscine gonflable، يعني واحد بيسين كما كتشوفوا هنا قابل للانتفاخ من الفوق، contient 2300 لتر، يعني السعة ديال
الهواء اللي فيه الداخل اللي من فوق بها اللي في وسط منه ماشي الماء ديال الهواء اللي من فوق به هي 2300 لتر ديال الهواء. سيتي لي كونستيتيون ماجوريتير دو لير. شكون هما اول سؤال شكون هما لي كونستيتيون ماجوريتير ديال لير؟ عندنا جوج لي كونستيتيون، عندنا دي اوكسيجين، عندنا دي اوكسيجين 21% وعندنا دي ازوت 78%. Ensuite, donnez les propriétés de chacun des constitutions majoritaires. دابا طلب مني les proportions يعني النسب هي اللي كتبتها هنا. دونك 21% de dioxygène et 78% de N2 اللي هي diazote. Ensuite, sachant que la masse d'un litre, يعني la masse كتلة ديال 1 لتر هي 1,3 غرام. La masse d'air contenue dans cette piscine. البيسين شحال فيه من لتر؟ فيه 2300 لتر. دونك حنا غير 1 لتر عندنا فيه 1,3 غرام. دونك 2300 لتر شحال غادي يكون فيهم غرام؟ دونك لا ماس ديال 2300 لتر غادي تساوي هاد القيمة مضروبة في هادي، تساوي 1,3 مضروبة في 2300 مقسومة على 1، وهادي اللي كنسميوها الطريقة الثلاثية. إذا 1,3 القيمة ديال 1,3 مضروبة في 2300 وغتعطيونا القيمة هنا وغتخرج لكم اون غرام، الوحدة ديالها بغرام. القيمة تكتبوها لنا في لي كومونتير. Très bien.